Mosaic FM تبع الموجة. Aujourd'hui, un acteur incontournable de la scène nautique tunisienne. Je vous donne quelques chiffres. Il faudra les ressortir en soirée, ça fait très chic. 270 salariés, 400 en perspective pour 2021. Un bateau produit tous les 4 jours. Objectif en 2 jours, courant 2020. Surface de production, 8000 m2, qui va passer à 16 000 m2 en 2020. Sans parler de l'entrée de Katana Group dans le capital de ACO, qui n'a fait que renforcer. Katana Group vient d'annoncer que sa participation passe de 30 à 50% dans ACO. Je pense que ça mérite des applaudissements. C'est vraiment une chance pour la Tunisie, pour ACO et pour Katana. كاتاماران رقم 100 شركة هاكو جروب كاتالان هذا الثالث عالميا. مش برشا عباد يحكيوا عليه وحضورك هون يعطيكم الصحة الإعلام. نحب نشكركم لأنه لازمنا نوصل المعلومات هذه الإيجابية نتاع النجاح، قصص النجاح المتواجدة في تونس اليوم. هذه شركة دونك هاكو متواجدة من 2004 تخدم 280 موطن شغل. وقال لي توا السيد كل توانسة بخلاف فرنسي اللي هو طبعا هو المؤسس للشركة هذه هنا المتواجدة في الهوارية. كيف نحكيو على التنمية الجهوية والتنمية في الجهات. دونك نحكيو على جهة الهوارية فيها متواجدة شركة هاكو معناتها في العام تقريبا 50. كيف هذا مهم باش يضاعفوا الانتاج نتاعهم. تو كنا نحكيو معاه معناتها اليوم هما طبعا فرحانين برشا اليوم يعني في الجروب كاتالان. هذا جروب عالمي يعني معناتها مجمع عالمي ثالث عالميا و25% من الانتاج نتاعهم في الجمهورية التونسية. نحكيو على الصنع التونسي. احنا الاسبوع الفارط كنا نحكيو على الايام الوطنية للمنتوج الصناعي التونسي وكنا لقينا الافتتاح يوم الاربعاء الفارط مع السيد رئيس الحكومة وكان حضور مكثف. الحقيقة اكثر من 1000 كانوا حاضرين في الايام الوطنية هذيك الانطلاقة نتاعها يوم الاربعاء في معرض الكرم الدولي. 173 عارض اول مرة طبعا نعملوها التظاهرة هذه وكانت ناجحة جدا الانطلاقة نتاعها. واليوم الحقيقة حضوري هو كيف حبيت نأكد على الأهمية اللي نعطيوها احنا كوزارة كفريق حكومي للمؤسسات اللي هي منتجة، المؤسسات اللي تستثمر. قصة النجاح تعطي ثقة لتونس. هذه مؤسسة فرنسية مؤسسة عالمية أجنبية تستثمر في تونس. دونك فما عندنا استثمار، فما مواطن شغل، فما تصدير هي مصدرة كليا، وفما طبعا تنمية ونمو. كل عناصر اللي حاجتنا بها تونس اللي حاجتنا بها باش تقدم القدام متواجدة. ولازمنا نثمنوا الحقيقة مؤسسات كيما هذه مناسبات كيما هذه هي تشجع وتنجم كانت تعطي رسالة تفاؤل ورسالة إيجابية للتوانسة الكل. وهذاك علاش نعاود نثمن حضوركم انتم الإعلام هوني باش توصلوا المعلومة الإيجابية اللي حسنا بها بالأخص في الأوقات هذه. شوفوا عملية إرهابية الجمعة اللي فاتت معناتها هذه كل يأكد على الأهمية نتاع كيفاش التضامن والتواجد نتاع مؤسسات من العالم اجمع تواجدين وهذه عاطين ثقتهم في تونس. وهذاك علاش الحضور نتاعنا الليله نشكر الحضور الكل الحقيقه. نشكر المؤسسات اللي هي عاطيه ثقه والشراكه بين القطاع العام والخاص. شراكه بين تونس وفرنسا هونية معناتها مؤسسه فرنسيه اجنبيه جات وشغلت التوانسه وعلمتهم التكوين مهم جدا. ويحكيوا على التجديد كيف يحكيوا على المسؤوليه المجتمعيه. وهذا الكل الحقيقه نحبوا نحطوه الكل في اطاره الليله ونقولوا يعني معناتها تونس تقعد ديما واقفه وتقعد القدام. نقعد متفائلين ان المستقبل بتاع تونس ما نجم يكون كان افضل من هكا. حبيت نزيد كلمه هوني نقول انه الاهميه نتاع القطاع هذايا نتاع القطاع نتاع معناتها لي باتو دو بليزونس اللي نحكيو عليهم هنا بما فيه الكاتاماران الليله. فما 8 مؤسسات في تونس يشغلوا 1100 موطن شغل. وهذا مهم جدا. كيف قطاع ما يحكيوش عليه برشا. نحكيو على قطاع نتاع الصناعات المعمليه. والجمعه اللي فاتت في المعرض نتاع الكرم نتاع الايام الوطنيه المنتوج الصناعي التونسي فما سياره تونسيه، فما باتو بليزونس تونسي، فما طياره كيف يلام تونسيه. دونك كيف حبيت نقول انه هذا قطاع ما يحكيوش عليه برشا. وهذاك علاش انتم كي توصلوا المعلومه تقولوا القطاع هذا
فما 8 مؤسسات طبعا على مستوى عالمي هذا لانه معظمها هي مصدره كليا، ولكن فما منهم اللي يبيعوا طبعا على السوق المحليه وب 1100 مواطن شغل. طبعا احنا المؤسسه هذه قالوا معناتها اليوم في الاستثمارات نتاع التوسعه يشغلوا اليوم 280 ماشيين نحو 400 كيف يحبوا يضاعفوا المنتوج نتاعهم نتاع القوارب والكتامارون كيف معناتها هذه ثقه كيف كي المستثمر معناتها يقرر باش يضاعف الانتاج نتاعو ويضاعف الاستثمار نتاعو ويضاعف مع المواطن الشغل، هذا ما يكون كان ايجابي ويعطي رساله تفاؤل. مره اخرى نحبوا نثمنوا العمل ونثمنوا الثقه ونثمنوا الانتاجيه ونثمنوا الثقه اللي يعطيوها المستثمرين في تونس. Donc je m'appelle Frédéric Meunier, je suis le gérant de la société ACO qui est un chantier naval basé à El Awaria en Tunisie dans le Cap Bon. Nous avons commencé cette aventure en 2004. Aujourd'hui nous appartenons à un groupe français qui s'appelle Katana Group. Nous produisons des catamarans de croisière au rythme de 1 bateau tous les 4 jours, avec une équipe de 270 personnes, toutes bien sûr de nationalité tunisienne, des ingénieurs, des techniciens, des opérateurs, tout un tas de gens de multiples compétences. Et c'est vraiment une belle aventure et puis on continue à développer cette usine puisque a priori l'année prochaine on va passer sur un rythme de 1 bateau tous les 2 jours, ce qui est une énorme progression. Pour ça on est épaulé par le groupe et puis nous allons aussi énormément augmenter notre personnel, nos capacités de production, nos bâtiments, voilà. Et tout ça dans l'objectif, bien entendu, de satisfaire nos clients, mais aussi de développer de belles compétences locales. Alors oui, effectivement, nous venons d'apprendre ce soir que le groupe Katana a augmenté sa participation dans le capital de ACO pour passer de 30 à 50%, ce qui est preuve de la confiance qu'ils savent nous apporter et ce qui va nous permettre encore de renforcer notre présence dans le groupe. Et puis de rassurer aussi nos autres partenaires, nos autres investisseurs. Et tout ça dans une belle synergie, on va dire, positive en Tunisie.